برامج رمضان ابد مو قانونية. وهسه خلونا نروح نشوف هذا المسلسل الصاك اللي راح يطلع برمضان اللي طلع. يابا طلع فالوته. همين عشان صوت حسين. هذا ابو مصطفى الحجي. وجابه هنا هذا. طلعنا الفيديو، يلا طلعنا الفيديو. والله هسه خلينا نشوف شنو رايها بنفسها هاي اللي طلعت. طلع فالوته. وشلون شفت اقبال الجمهور؟ احنا شفنا اليوم الجمهور من الاصدقاء ومن المعجبين، شلون شفت اليوم الاقبال؟ انت شفته، يعني انا ما اقدر احكم، انت شفته. اكيد كان متاثر وهوايه صفقوا وبكوا. لا بعرض حكامنا عمي نحكم 100%. مؤزه.